بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم مرة تانية كل طلاب وطالبات ماث جريد 4. أهلا بكل أولياء الأمور اللي متابعين معنا شرح ماث جريد 4. النهاردة بإذن الله هنلتقي مع تكملة يونت 3 أو هناخد الأجزاء المهمة في يونت 3 بسرعة. كنا تعرضنا ليونت 3 ويونت 4 من خلال الريفيجنز الخاصة باختبار شهر أكتوبر وشهر نوفمبر الاختبار المجمع، ونزل مراجعات خاصة بشهر أكتوبر وشهر نوفمبر شاملة أسئلة بنك المعرفة المصري، وشاملة نماذج الوزارة أو نماذج التوجيه اللي نزلت بالتفصيل. تم شرح يونت 3 ويونت 4 من خلال النماذج، وكنا بدأنا في يونت 4 أو يونت 3 كنا أخدنا الدروس الأولى فيها. هنكمل بعض البوينتس المهمة. صحيح احنا مش هنشرح الدروس بالتفصيل، ولكن هنعدي على يونت 3 ويونت 4 بسرعة. هناخد بعض الأجزاء البسيطة اللي هي ممكن تكون فاتتنا أو ممكن تكون مهمة بالنسبة ليونت 3 ويونت 4 كتكملة للجزء اللي ما اتشرحش. وبعد كده إن شاء الله هنبدأ في ثيم 2 أو الكتاب الثاني الخاص بالترم الأول لماث جريد 4 اللي هو بيبدأ بيونت 5. ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير للفيديو وسبسكرايب في القناة عشان نستمر في شرح ماث جريد 4. في الأول بنتعرف على two types of clocks أو عندنا نوعين من الساعات. الساعة اللي قدامنا دي اسمها analog clock اللي هي عندنا بنسموها ساعة الحائط. الساعة مقسمة إلى أجزاء من أول 12 ونقوله 1 2 3 4 and so on. طبعا اليوم عندنا فيه 24 ساعة. طبعا between each two numbers عندنا 5 Mr. marks، يعني عندنا 5 شرط. يعني بنقوله ما بين ال 12 وال 1 5 وما بين ال 1 وال 2 5. بتلاقيها كل شرطة بتمثل just 1 minute. خد بالك ان احنا عندنا 2 hands او 3 hands. احنا هنتعامل بقى بس 2 hands. واحد بتلاقيه شورت قصير، واحد تاني بتلاقيه لونج طويل. الشورت ده خاص بالاورز، يعني لما بيشاور على الايت يبقى بيقول لي الساعة هنا 8. وده خاص بالمينتس او خاص بالدقايق، يعني لو اتحرك من عند ال 12 لغاية ال 1 يبقى هو اتحرك كده 5 minutes، يبقى بنقولها كده 5 past 8، 5 دقايق بعد الساعة 8. دي أول نوع من أنواع الساعات. تاني نوع عندنا اللي هو الديجيتال كلوك. الديجيتال كلوك اللي معظم الناس بتحبها وبترتاح فيها اللي هي الساعة الرقمية. دايما بتتقري from left to right. هنا بنحط الأورز على الليفت وهنا بنحط المينتس. اللي على الليفت بيقبل من أول ال1 لغاية 12، واللي على الرايت بالنسبة للدقايق بيقبل من أول 00 لغاية يا مستر 59، يعني بياخد 60 دقيقة. دي بنسميها الديجيتال كلوك. أول ريليشن عندنا إن ال 1 hour equals 60 minutes، يعني الساعة فيها 60 دقيقة. بناخد example على هذا الكلام لما يقول لي 2 hours. So to convert from hours to minutes just multiply by 60، يعني 2 دي هتنضرب في 60 على طول تديني 120 minutes. وهناخد جدول دلوقتي خاص بالhours والminutes. Number 2 بيقول لي 3 hours equals how many minutes. برضو نفس الحكاية، هتقول له 3 times 60 وعرفنا ازاي بنعملها multiply equals 180 minutes. Next number 3 بيقول لي 4 hours equals how many minutes. just multiply by 60. 4 times 60 is equal to 240 minutes. بناخد نوت مهمة جدا. النوت دي هنتعرض ليها ان شاء الله في السنين اللي جاية لما بنتعامل مع الفراكشنز. لما يقول لي كده half hour equals how many minutes، quarter hour equals how many minutes، 1/3 hour equals how many minutes. والأخيرة ما بنستعملهاش، احنا بنستعمل بس الأخيرة في اللغة العربية بس، يقولك ساعة وتلت، لكن دي ما بنستخدمهاش في الانجليش او الماث خالص. بنستخدم بس ال1 half وال1 fourth. 1 half hour equals how many minutes. هتقول لنفسك half 60 is، يعني 60 divided by 2
In mental math equals 30 minutes. 1 over 4 hour is equal to how many minutes? 15 minutes. 1 over 3 hours is equal to 20 minutes. ودي ما بنستخدمهاش. تعال نشوف التيبلز الموجودة في كتاب الوزارة اللي المفترض ان احنا نكونوا حافظينها مباشرة. ليه؟ لان احنا هنستخدمها في المنتال ماث. اول تيبل عندنا خاص بالريشيو between المينتس والسكندز. طبعا 1 minute equals 60 seconds. نفس الريليشن between الاور والمينت. بيقول لي ratio table part 1. كلمة ratio هنتعرض لها قدام شوية، بنسميها ratio. بيقول لي work with your teacher and your classmates to fill in table 1. يعني احنا عايزين نكمل التيبل ده. وانصحك دايما تكون حافظ الحاجات المشهورة على طول مباشرة. ليه؟ عشان تستخدمها في الحل وما تتعبش نفسك. اصل التيبل عشان تكمله just multiply by 60. يعني هتحول من minutes لseconds، كل اللي عليك times 60. فانت لو معاك 1 minute equals 60 seconds. 2 minutes is equal to how many seconds? 2 times 60. ازاي نعملها multiplying؟ كل اللي عليك 2 times 6 is equal to 12 and bring down 1 zero. So we get 120 seconds. 3 times 60 equals 180 seconds. 4 times 60 دي أخدناها برضو في الإكزامبل اللي فات 240 seconds. من الأول 5 ما تعرضناش ليها. 5 times 6 equals 30 and bring down 0. So we get 300 seconds. 6 times 6 equals 36 and write 0 in one's place. 7 times 6 equals 42 and write 0 in one's place. 420. 8 times 6 is equal to 48 and write 0. 9 times 6 equals 54 and write 0. 540 seconds. 10 times 60 is equal to 600. باختصار كأنه بيراجع لك times table مستر 6. تكون حافظ times tables كويس جدا عشان هتساعدك كمان في اليونتس اللي جاية. يعني بسرعة نحاول ان احنا نرجعها ونكسب وقت. تعال نكمل باقي الجداول. من hours ل minutes. من hours ل minutes برضو نفس الجدول اللي فوق او اللي فات، بس هنا اليونتس بتختلف. هي نفس الريليشن، يعني multiplying by 60. 1 times 60 equals 60 وهو مكملها. 2 times 60 120 180 240 300 360 زي اللي فاتت بالظبط. 420 480 540 على طول 600. So he can ask you 9 hours equals how many minutes? So it will be 540 minutes. وما بيجيبلكش العكس. 1 day equals how many hours? اليوم في كام ساعة؟ To convert from days to hours just multiply by 24. ودي ممكن تلاقي فيها صعوبة شوية. ليه؟ لأنها ما فيهاش زيرو. ولكن يفضل إنك تحفظ يوم واثنين وثلاث أيام. ليه؟ لأن هو ده اللي بتتسأل فيه مباشرة. 1 times 24 equals 24 hours. We can say that 1 day is equal to 24 hours. Or a day equals 24 hours. 2 days equals 2 times 24 is equal to 48 hours. 3 times 24 is equal to 72 hours. الصراحة أنا مش حافظ أكتر من كده. 4 times 24 how can we multiply? We will study. دي احنا هندرسها بالتفصيل. 4 times 4 equals 16. Write 6 and keep 1. 4 times 2 equals 8 plus 1 is equal to 9. So we get 96. 5 times 24 is equal to 120. How can we find it? It's easy. 5 times 4, 5 times 2. 5 times 4 equals 20. Write 0 and keep 2. 5 times 2 equals 10. 10 plus 2 equals 12, so we get 120. 6 times 24. 6 times 4 is equal to what? 24. Write 4 and keep 2.
6 times 2 equals 24. 6 times 2 equals 12. 12 plus 2 is equal to 14. يبقى ممكن يقول لك كده 6 days is equal to how many hours? So it will be 144 hours. 7 days equals how many hours? Ask yourself. Just multiply by 24. How can we multiply? 7 times 1's place, 7 times 10's place. 7 times 4 is equal to 28. Write 8 and keep 2 في كل مرة. 7 times 2 equals 14. 14 plus 2 is equal to 16. So we get 168 hours. 8 times 24. 8 times 4 equals 32. Write 2 and keep 3 up. 8 times 2 equals 16. 16 plus 3 is equal to 19. So we get 192. 9 times 24 معلش هنكملها. 9 times 4 equals 36. Write 6 and keep 3. 9 times 2 equals 18. 18 plus 3 is equal to 21. So we get 216 hours. 10 times 24 is equal to 240 hours. أنا بحب أسأل فيها لأنها سهلة بتجيبها بالمنتال ماث على طول. What's the relation between week and day? Or Mr. what week equals 7 days? الأسبوع الواحد فيه 7 أيام. To convert from weeks to days just multiply by 7. طبعا بنعتبر إن الجمعة معانا أو يوم الأجازة بيكون معانا. 1 times 7 equals 7. 2 times 7 equals 14, which is 2 weeks equals to 14 days. ساعات بيسموها fortnight. 3 times 7 is equal to 21. 4 times 7 is equal to 28. 5 weeks equals how many days? 5 times 7 is equal to 35 days. 6 times 7, 42. 7 times 7 is equal to 49. 8 times 7 is equal to 56. Just read 56 days. 9 times 7 equals 63. كأنه بيرجع لك times table 7. 10 times 7 is equal to 70 days. كل الريليشنز دي بنتسأل فيها. طب بنتسأل فيها ازاي؟ تعال نشوف الأسئلة. First solve the conversation problems using the ratio tables above. يعني ratio tables اللي احنا اتعودنا عليها او يعني شفناها بتنعمل ازاي، بس يفضل ان احنا نعرف برضو الريليشنز علشان نقدر نحل. 10 hours and 30 minutes equals how many minutes؟ كل اللي عليك هتحول ال hours ل minutes. Just multiply by 60. خلاص يبقى 10 times 60 so we get 600. يبقى كل اللي عليك هتشطب على دي وتكتب بدالها 600. 600 plus what؟ plus 30. So we get 630 minutes. 6 minutes and 15 seconds. To convert from minutes to seconds, just multiply by 60. 6 times 60 is equal to 360. 360 plus 15 is equal to what? 360 plus 10, 370 plus 5, so we get 375. 4 days and 20 hours is equal to how many hours? To convert from days to hours, just multiply by 24. Why? Because just 1 day is equal to 24 hours. يبقى كل الحكاية هتحول دي ل hours. So we get 4 times 24. طبعا أنا مش حافظ. 4 times 4 is equal to 16. 4 times 2 is equal to 8 plus 1 equals 9. So we get 96. 96 plus 20 is equal to what? Just add 6 plus 0 is equal to 6. 9 plus 2 is equal to 11. So we get 116 hours. Next exercise بيجيب لي دورة حياة النملة وهنستخدمها كابليكيشن في الأسئلة. بيقول لي use life cycle of an ant answer the question that follow. eggs بتكون بيض وبعدين بتاخد المرحلة دي اسمها larvae. لو أنا نطق الكلمة غلط مفيش مشكلة، يعني احنا المهم نفهم السؤال ونحله ازاي. وبعدين بياخد الشكل ده وبعدين بيبقى adult، يعني حاجة بالغة أو حاجة تقدر تعتمد على نفسها. دي دورة حياة الانت لايف سايكل بيسموها كده. تعال نشوف الاكزامبلز اللي ابليكيشنز على الانت لايف سايكل. اول ابليكيشن عندي بيقول لي adult ants feed the larvae liquid and solid food
which helps them to grow quickly عشان يقدروا يكبروا بسرعة. بيتغذوا على سائل اليرقات أو البيض اللي بيطلع. most move into the next stage بعد كده بينتقل للمرحلة التانية. طبعا بيقول لي المرحلة دي من دورة الحياة in 6-12 days يعني بتاخد من 6 أيام إلى يا مستر 12 days. if it takes a larvae 6 days and 13 hours لو هي أخدت 6 days and 13 hours بيقول لي إيه how many total hours will that be يعني بيقول لك انت هي بتاخد من 6 days ل 12 days دي مش داخله في الحل فهو بيفترض ان هي هتاخد 6 days and 13 hours بقول لك حول الكميه دي او الاماونت دي number of days is 6 number of hours is 13 حولها تبقى hours بس. يبقى اول خطوه هنعملها step 1 just convert days to be in hours. so 6 days is equal to how many hours just multiply by 24 6 times by 24 اتحولت كده لhours مفيش مشكلة. just find the product 6 times 4 equals 24 write 4 and keep 2 معلش بقى يعني احنا نعديها لكن احنا ان شاء الله بإذن الله هنعرف ازاي نجيب البرودكت الكلام اللي احنا بنقوله ده. 6 times 2 is equal to 12 12 plus 2 is equal to 14 so we get 144 hours ولازم نكون حافظين terms tables كويس جدا. بعد كده بقى هنبدأ نقول له انت معاك 6 days ومعاك كمان 13 hours. طيب تعال نشوف بقى هتبقى كام hours كلها. يبقى 144 plus 13 align the two numbers above each other to be easier. 4 plus 3 is equal to 7 4 plus 1 is equal to 5 and bring down 1 so we get 157 hours. next exercise بيكلمني على مرحلة بعد كده أو من حاجة أو stage من مراحل دورة حياة النملة. بيقول لي are white and similar to adult ants with their legs يعني هو بيقول لي بتلاقيها بيضة ورجلين شبه رجلين في المرحلة دي اللي هي barbie and antennae folded by كلمة صعبة معلش هي جاية من كلمة ant folded by the body and covered by a white or brown colored cocoon يعني هو بيوصف لي هي بتبقى شكلها عامل ازاي يعني بتبقى بنية ومتغطية بلون معين وكده. كل ده احنا ما وصلناش لسه للسؤال بتاعنا. they emerge as adults somewhere between 9 and 30 days يعني بيكبروا بسرعة جدا يعني خلال من 9 ل 30 days من 9 أيام لشهر تقريبا بيبقوا بالغين وقادرين على الاعتماد على نفسهم. بيقول لي if it takes the ant 21 days هو بيفترض لو انت عندك نملة it takes 21 days يعني هي بتاخد 21 يوم بس علشان تكبر وتعتمد على نفسها وتبقى adult بالغة. how many weeks will that be يعني باختصار شديد بيقولك 21 days دول فيهم كام ويك equals how many weeks. طيب السؤال ممكن يتقال بطريقة تانية اقول له كده how many معلش يعني يفضل تحفظ الصيغة دي how many weeks are in 21 days يفضل تحفظها. so to convert from days to weeks احنا قلناها في شرح الريفيجن just divide by 7 طبعا هو هيديك نمبر هنا is divisible by 7. طيب لما اقول لك كده 21 divided by 7 is equal to what just ask yourself what number times 7 is equal to 21 اسهل طريقة it will be 3 now we get 3 weeks يبقى الإجابة الخاصة how many weeks will that be it will be 3 weeks يبقى هي دي الإجابة عن السؤال. ومش لازم تكتب ده كله بس احنا بنكتب ده عشان نأكد بس على المعلومة وتبقى ثابتة معانا ان شاء الله. next exercise بيقول لي how hard do ants work يعني بيقول لي ان عمل النمل بيكون صعب شوية. دايما نعود نفسنا على ان احنا بنقرأ الباراجراف وبعدين نجاوب على الأسئلة. بيقول لي answer the questions
and show your work. يعني لو قدرت تكتب لنا خطوتين 3 يبقى كويس. طبعا يفضل انك تقرأ الباراجراف اللي فوق بيفهمك اكتر. بيقولي the average worker ant works about 19 hours per day. يعني بتقدر انها تشتغل 19 hours في اليوم، يعني عمل شاق جدا. worker ants اللي هي شغالات في النمل يعني can lift over 100 times their own body weight and they do that hundreds of times every day. يعني بتقدر انها تشيل حاجات اكتر من وزنها 100 مرة، وبتقدر تكرر العملية دي اكتر من مرة خلال اليوم الواحد. يعني ده عمل شاق جدا، محدش يقدر على العمل ده. They can move pretty quickly at about 3 centimeters per second. يعني بيقدروا يتحركوا بطريقة جميلة جدا، ماشي، about 3 centimeters per second في الثانية بتقدر انها تتحرك 3 centimeters. يبقى دي كلها معلومات هنحتاجها. So they cover a lot of ground each day. وبكده بيقدروا يمشوا على مساحة كبيرة طول اليوم من الأرض، يعني بيتجولوا مساحة كبيرة. If we were to translate that data to human adult، لو انت بقى جيت تقارن بقى الشغل والعمل الشاق ده بإنسان، شوف الإنسان هيعمل ايه، او شوف المقارنة بين النملة والإنسان بتعمل ايه. That a person would have to carry a 22 kilograms weight 60 kilometers every day. لو هنقارن شغل النملة بشغل الإنسان هلاقي إن الإنسان لو عمل زيها المفترض إن هو يشيل 22 kilograms، يعني بيشيل 22 kilograms weight لمدة 60 kilometers every day. يعني سبحان الله. طبعا الإنسان ما يقدرش يعمل كده. Could you do that on only 5 hours of sleep a night؟ يعني خد بالك ان انت اليوم عندك فيه 24 hours، ان هي بتشتغل 19 hours، يبقى هي بتنام قد ايه عشان توصل من 19 ل 24 just add 5، يعني هي بتنام بس 5 ساعات. هل تقدر انت تنام في اليوم 5 ساعات؟ مستحيل طبعا. تعال نشوف الأسئلة. بيقولي an average ant works for 19 hours a day. ده المتوسط، يعني ممكن تلاقي ناس تانية بتنام أو بتشتغل أكتر من 19 hours في النمل. How many hours doesn't ant work in 3 days؟ طيب doesn't ant work in 3 days، خد بالك من السؤال. هو بيقولي does an ant work in 3 days، سوري مش doesn't. How many hours does an ant work in 3 days؟ طيب هي في اليوم الواحد بتشتغل 19 hours. طب in 3 days معنى كده we will repeat 19 3 times. بالنسبة لجريد 4 انت استخدم الاديشن اسهل لك، يبقى هتقول له كده 19 plus 19 plus 19 and add them. 9 plus 9 equals 18. 18 plus 9 equals 27. Write 7 and carry 2 over 1. It will be 3 plus 1, 4 plus 1, 5. So we get 57 hours. لو هي هتشتغل بقى خلال 3 أيام هتشتغل 57 hours. بعض الناس تقول لك 19 times 3. طب ال 19 دي number of hours of one day times 3. 3 is what? Number of days اللي هو محتاجهم. 3 times 9 is equal to 27. Write 7 and keep 2. 3 times 1 equal to 3 plus 2 is equal to 5. So we get 57 hours. احنا ما بنستخدمش المالتيبليكيشن او مش عايز يعني نثقل عليه، احنا هندرسه قدام شوية، فمعلش استخدم الاديشن افضل لك. Number 2 بيقول لي a worker ant takes 240 naps a day. What is the meaning of nap؟ كلمة nap يعني واحد يغفل كده تغفيلة، ما ينامش، بيبقى ما بين النوم والصحيان، فبالتالي دي بتبقى يعني مدة بسيطة جدا. بيقولي each nap lasts 1 minute، يعني
بالظبط بتغمض عينيها 1 minute بس. انا قلت لك مده بسيطه جدا، الناب مده بسيطه جدا. About how many hours did the nap end؟ يعني بالاخص هي بتعمل napping how many times؟ 240 naps. each nap 1 minute. يبقى هي how many minutes for Mr. 240 naps؟ so we get 240 minutes. يعني المدة الزمنية اللي هي بتستغرقها خلال اليوم علشان تعمل تغفيلة كده بسيطة بتبقى 240 minutes. طب احنا محتاجين نحول ال 240 minutes to be in hours. يعني هي بتعمل napping مش بتنام، napping بس. how many hours just to convert to 240 to be in what؟ to be in hours. to convert from minute to hours just divide by what؟ divide by 60. How can we divide 240 by 60؟ It's easy. We studied before in mental math. Cancel 0 and 24 divided by 6 is equal to 4. So we get 4 hours. يبقى الإجابة هنا هتكون عندك 4 hours. يبقى هي تغفيلاتها خلال اليوم هتلاقيها 4 hours تقريبا. Next exercise write the time inside each clock. طبعا بيجيب لي أسئلة من الأسئلة السهلة. بيجيب لي الكلوك ودي احنا اتعودنا عليها السنة اللي فاتت، وبيقول لي اكتب التايم ان ديجيتس ودي كانت موجودة في أسئلة بنك المعرفة المصري. فأنت بتركز على التو هاندز، عندك واحد قصير وواحد طويل. القصير بيشاور على ايه؟ بيشاور على التن او قريب جدا للتن، يبقى هي 10 and what؟ how many minutes؟ كل الحكاية انك هتعد من اول ال 12. skip counting by 5 زي ما اتعلمنا 5 10 15 20 25 30. so we get 30 minutes after 10. طب دي بتتقال ازاي؟ خد بالك how can you tell the time؟ we studied before. بتقولها half past 10. half past 10 بنقولها الساعة 10 ونص. طيب ازاي نقولها بطريقة تانية؟ بنقولها 10:30. 10:30. بعض الناس بتقولها بطريقة مختلفة، يقولك 30 minutes after 10. 30 minutes after 10 وهكذا. طيب ده بيشاور على ال1. It's 1 o'clock. exactly 1 o'clock. يعني الساعة 1 بالظبط. next طبعا مديني شكلين، ده بيشاور على 7. طبعا 7 o'clock exactly 7. اللي بعدها exactly 2 يبقى 2 o'clock. next بيقول لي هنا برضو ده بيشاور على ايه؟ بيشاور على الفور او قريب للفور. طبعا هتلاقيها 4 and 30 minutes اللي بنسميها half past 4. half past 4. بعد الناس تقراها 4:30. 4:30 or 30 minutes after 4. 30 minutes after 4. اللي بعدها التو هاندز بيشاور على التو. طبعا 2:30 سهلة جدا متكررة هي half past 2. half past 2. 2:30. 2:30 or 30 minutes after 2. 30 minutes after 2. next exercise هتحاول انك تحله لوحدك. طبعا انا هحاول ان انا بس اشاور لك عليه وبعدين اكتب لك الانسر.
بعد كده عندنا البراكتس من كتاب المدرسة. بيقول لي write the digital time، هتكتب الديجيتال تايم بس، that is shown on each analog clock. طبعا زي ما قلنا عندنا short hand and long hand. الشورت بيشاور على الفور، يبقى انا هكتب له 04، والسؤال ده جه قبل كده ومتكرر. how many minutes هتلاقيه 555، so we get 15 minutes، يبقى هتكتب 15 في المينتس. طب دي بتتقال ازاي؟ بتتقال quarter past 4، quarter past 4 الأدق. اللي بعد كده بيشاور على مين؟ بيشاور على التو، يعني هو قريب ان هو يبقى 2 بس لسه ما وصلناش ال2. احنا عندنا كام مينت هنا؟ عندنا 10 minutes عشان نوصل ل2 لان احنا بنلف كده. يبقى اصبح عندنا الاورز هتلاقيها 1 وحاجة كبيرة بعدين. طب هي اصلا كلها 60 minutes، شيل منها 10، 60 minus 10 is equal to 50 minutes، يبقى 150. 150. اللي بعدها برضو لسه ما وصلش ل 8، باقيله الجزء ده علشان يوصل ل 8 clock، بيشاور قريب جدا لل 8. يبقى 7 والمينتس هتلاقيها حاجة كبيرة بيكتبوها 07، خد بالك. طيب المينتس قد ايه؟ طبعا احنا هنا بيبقى صعب نحدد شويه، لكن انت لو عديت هنا سكيب كاونتنج باي 5 هتلاقي عندك 15، يعني انت وصلت هنا ل 45. طيب بس هي مش 45 بالظبط، هي بتشاور تقريبا على دي، على الشرطه دي. يبقى انت عديت 30 minutes، ممكن تعد من هنا افضل لك برضو 30 وبعدين 10 40 وبعدين 41 42 43، يبقى تكتبها 43 minutes. يبقى باقي لها حاجات بسيطة جدا تقريبا كورتر اور وتوصل ل 8 clock. الاكسرسايز المهمة عندي بيقول لي fill in the blank. زي ما اتفقنا 10 hours and 7 minutes is equal to how many minutes. How can we convert to minutes? Convert 10 hours in minutes. To convert from hours to minutes, just multiply by 60. So we get 600 Mr. minutes. Just multiply by 60. 600 plus 7 we get 607 minutes. 5 minutes 12 seconds. هنحول المينتس لسكندز. كل عليك just multiplying by 60, so we get 600 or 300. Just multiply by 60. 5 times 6 is equal to 30. So we get Mr. 300. 300 plus 12 is equal to what? Yes, is equal to 312. يبقى هكتب كده 312 seconds. 2 days equals how many hours؟ عايز نحولها لhours. is equal to 48 hours. يبقى هتقول له 48 plus 12 is equal to what? Just add 48 plus 10 is equal to 58 plus 2 is equal to 60. So we get 60 hours. 4 weeks 2 days. عايز احولها تبقى days بس. 4 weeks 1 week is equal to 7 days. يبقى هتكتب هنا 28 days. هتشطب على دي كده وتكتبها 28 days. 28 plus 2 is equal to 30. يبقى هتكتب هنا 30 days. Next skip counting by 5. مهم جدا نعرف ازاي نعمل skip counting by 5 في التايم. طبعا مديني النمبر لاين. ازاي skip counting by 5؟ just increased by 5. يبقى 0 plus 5 is equal to 5 plus 5 is equal to 10 plus 5 is equal to 15 plus 5 is equal to 20. يبقى دي اسمها skip counting by 5. هنستعملها في ايه؟ هنستعملها في elapsed time. Next, where does the minute hand point at 7:15؟ ازاي نقدر نحدد المينتس هاند موجود فين لما الوقت عندنا يكون 7:15؟ طيب لما الوقت يكون عندنا 7:15 هنرسم النمبر لاين وهنعمل skip counting by 5 زي ما اتعلمنا. يبقى 5 10 15. يبقى خلاص هرسم الكلوك بتاعتي واقول 7:15. طيب 7:15 دي بتتقري ازاي؟ quarter past 7. quarter past 7. هنركز شوية هلاقي الهاند الخاص بالمينت بيشاور على مين؟ بيشاور على مين؟ بيشاور على 3. يبقى the minute hand points at the 3. the minute hand points at the 3 يعني بيشاور على 3. كل اللي عليك بس ممكن انك ترسم التايم وبعدين تشوف عندك
المينت هاند ده واقف عند مين او بيشاور على مين بالظبط في الساعة الموجودة عندي. What will the minute hand point to when؟ خد بالك بقى هيديك مجموعة من الأوقات المختلفة. بيقول لي هنا 45 minutes past. 45 minutes past هتشاور على الناين، بنركز على الإربع، يعني بعد مرور 45 minutes هنشاور على مين؟ على الناين، ما تنساش. 30 minutes هنشاور على 6. 20 minutes يبقى انت هتعد skip counting by 5. 5 15 5 سوري 10 15 خد بالك كان على 3. 20 هيبقى على الفور. بطريقة اسهل just divide by 5. يعني ايه؟ يعني علشان اشوف المينيت هاند بيشاور على ايه هروح على المينتس واعملها divided by 5. طبعا هيديها لك number is divisible by 5. فاحنا ما بنهزرش هنا، بندي لك حاجة يعني مؤكدة. يعني لو قلت لك كده 45 divided by 5 equals 9. 30 divided by 5 equals 6. 20 divided by 5 equals 4. 5 divided by 5 equals 1 and so on. 60 minutes هيشاور على 12. 60 divided by 5 equals what? Equals 12. طيب 35 Mr. divided by 5 is equal to 7. بكده يبقى احنا انتهينا من درس النهاردة تكملة ليونت 3. ان شاء الله انتظروا ملخصات ليونت 3 ويونت 4 بسرعة قبل ما ندخل في يونت 5. ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير للفيديو وسبسكرايب في القناة عشان نستمر في شرح ماث جريد 4.